وكالعادة برشلونة بريمونتادا بيرجع بالمباراة، يبدع ويمتع، ولا عزاء للهدولك. الحمد لله اليوم اروخو عمل شيء يعني ورجع لمستواه. الفرق صار نقطتين، ان شاء الله بالمباراة الجاية نربح 4، 4 ب4، لا 4 ب5، ب3 ب4، فهمتوا علي؟ اقسم بالله ناطر هالمباراة كأني قاعد على النار. ان شاء الله 4-0، 5-0 هالمباراة ينتهي. نراكم لاحقا. والحمد لله ربحنا اليوم. والله كنت راح انجلط، قلت خلص خسرنا، بس الحمد لله على الفوز. ورسالة للمدريديين، طالما الحكم ما صفر لا تطلع تتمنيك وتتمسخر، يعني خلي لما الحكم يصفر اطلع. وهالحكي هذا مو للمحترمين، للي بيتمسخر. والسلام عليكم.